ها ابويا، قواك الله. اخ يا ابوي، هلا ابوي، هلا بك. ابويا، تسألك ايش كثر تشتغل بهاي الشغلة؟ او يا ابوي، ايش اقول لك، هواي. ابويا، شنو استفادت؟ كل ما استفادت، روح شوف لك شغله غيرها. ابويا، وين احصلها هالشغلة هالسنة هاي؟ لا دارس لا شي يا ابوي. ابويا، روح بدل هدومك وصير محامي. اقول لك ابويا، هاي المحاميه بيها فلوس؟ ابويا، فلوس كرف. ابويا، بس انا ما اعرف شو اقول. ابويا، شو راد لها؟ سهلة. يلا ابويا، خل اروح ابدل، بس انا شاك بيك جاي تورطني يا ابويا. ابويا، شلوني؟ ابويا، صاير احسن من المحامي. يلا هسه نروح ننطلق للمحكمة. ها عمي، ايش مالك؟ عم، فحطت على كيفك. عمي، ايش مالك؟ محتاج شي؟ يقول. عم، انا من المنطقة ادور لي على محامي ما حصلت. محامي؟ صديق كذب يا عمي، وصلت انا محامي. اه، انت محامي؟ ايه عم، انا محامي، اكبر قضية احلنها لك. شنو قضيتك؟ بس قول. عمي، اليوم ابني محكمته ويدك تروح وياي. ايه عم، مشينا، بس دلينا على المحكمة، انا طلع لك براءة. محامي الدفاع، عندك شيء تقوله؟ اي سيد القاضي، سيد القاضي، موكلي بريء. عندك دليل؟ اي سيد، عنده دليل، لان هو بذاك اليوم كان يشتغل وياي مصلح بالورشه، وهو ما كاتل سيدي. يا ورشه يا كتل، انت جاي تحكي؟ ها سيدي، كان هو مو كاتل؟ انت متاكد انت محامي؟ ها سيدي، لا والله ما انا محامي، بس ابنه ورطني. يعني انت تحال شخصية محامي؟ اي والله سيدي، انا لا داريس ولا شيء، بس هذا ابني دعني ورطني. انا اخوك راح ابني. شرطي، اخذه للسجن ودقة دقه عدله. اخي يا ابوي، انهجم بيتي، والله سيدي مو انا، كله هذا من ورا دعنون. لا تحكي، اخذه بساعة. صار سيدي. والله سيدي مو شانه. اهم شيء. والله قالوه.